السلام عليكم، صباح الخير عليكم ومبروك، صباحكم مبروك، رمضان مبارك سعيد. كي دوزتو رمضان؟ ان شاء الله رمضان ولفتوه ولا غلبكم ولا غلبتوه؟ موضوعنا اليوم هو على هاد خونا schizophrène، نردو عليه ونردو عليه بالنقد بناء، ما تردوش عليه بالحرب ولا شي حاجة ولا شي حاجة. هو ماشي عدونا ولا شي ولا ما حنا ضدو ولا شي حاجه، ولكن اليوم زبالة زباله. داك النهار على القضية ديال سعيد الشعراوي، من زبالة هو داك الموضوع زبالة فيه، بغينا نصحوا ليه بعض الاخطاء. المهم هو راه استافد بشي حوايج قلناهم، راه استافد منهم، ما عندنا ما نتسالوه. allora اول قضية قال لك اسيدي، هو قال لك انا اللي ما عجبنيش الحال علاش انا بغيت نهضر وبين دابا حتى الدراري صحابي اللي تما غيبقى بهم بحال، يعني تما اصدقاء ديالي تنتقدوا بحال هاد المسائل، بحال حمزة حزين وانور، انور شي حاجه، الدري انور حتى هو، انور دي جي ولا شي حاجه، اصدقاء ديالي. المهم تنحييهم واصدقاء حنا بحال الخوت، تنتقدوا الحاجة اللي ما تعجبناش. mais الحاجة اللي ما عجبتنيش فيك schizophrène هي باش قلتي انت خرجتي هضرتي وقلتي حكا الرسالة ديالي وصلت، هذا هو المهم. اش من رسالة وصلت؟ قلتي السبب باش رجع هذا الزوج ديال سعيدة شرف باش رجعت، اش من رسالة وصلتي انت؟ انت كنتي غادي تكفسها وانت كنتي غادي تكحلها وانت كنتي غترونها، انت بديتي علاش انت تورينا في الشيكات وتوري في الشيكات وتقول عباد الله راكم ما كانوا يخرجوا هاد الشيكات، راكم معلوم الله غير يخرجوا فاريوس كبار والناس كبار. اذا انت راه خصك يتحاسبوا معاك، انت بعدا خصك يحققوا معاك شكون هما الريوس كبار ولا غيتجبدوا. اذا شنو السيد شنو كتيدير، اشنو تيدير السيد اللي تقول انت غيخرجوا فيه، غيخرجوا الريوس كبار والروينه وطالع هذا الشيء. يعني المرة انت كنت تقول انت عندك الطاقم ديالك والروينه، ملي عندك الطاقم ديالك والروينه وموضوع بالنسبة تقول ما تتستاشروش بيناتكم. حنا دابا تنتقدوك بحال خونا، فهمتيني؟ حنا تنتقدوك بحال خونا، انت ما بيننا وبينك زعما خير واصلاح، حنا اي واحد ما عندنا حتى شي مشكل، غير حنا اي موضوع تيوقع تنبغيو نوصلوا رساله. ملي خرجتي هضرتي ما غدت يعني حتى شي commentaire كامل، يعني كلشي تيدور فيك، يعني انت فهمتي وخرجتي وقلتي الناس انتقدونا وداروا لنا وطبطا. المهم استفدت من ديك القضية ديال partager، بقيتش تقول عجبني الحال وشكرا، وما بقيتش تقول عاوتاني partager partager، هذيك عجبتني القضية. وواحد يعني نتايا كنت تقول انت سعيدة الزوجة سعيدة شرف وانت كنتي السبب وهذه وهذه، لا حنايا اللي هضرنا غير ديالنا وتنهضروا تنتقدوا، حنا تنتقدوا سعيدة شرف، تنتقدوا على نبقى فينا الحال على قبل تقولوا انسان مريض وهذا تخلات عليه على حساب الفيديو اللي شفنا اللي خرج نهار الاول كيفاش وقعت الضجة. حنا ما تنتقدوهاش، حنا ما عمرنا ما خرجنا وقلنا لها انت ما فنانة ما والو ولا انت كذا ولا كذا، ما تنعيروش ما تنقذفوش ما تنسبوش، حنا نحترموا اي واحد، اي واحد تيغني ولا عنده عطاتو الوقت يغني، كل عنده جمهور وكل اللي تيبغي يتصنت لاي واحد تبغي يتصنت اللون اللي تيعجبو. حنا تنتقدناها بقى فينا الحال غير على قبل ديك القضية اللي دارت على الزوج ديالو، mais الحمد لله حنا اللي رسالتنا وصلت لنا، هو داك حمزة صريح ولا حمزة حزين ولا وهاد انوار ديجي، يعني من بعض الناس اللي تما انتقدوا، الناس اللي في commentaire تما كانوا تنتقدوا اللي تما بقى فيهم الحال. يعني هنا رسالتنا حنا اللي وصلت، رسالتنا حنا اللي وصلت. ها هو يعني مادام جيتي انت وهضرتي باش يوصل واحد الرسالة وزعما الجمهور يسكت، هي دابا تتعرف عرفت بان هي فنانة والجمهور، يعني اي فنان تيكون الجمهور ديالو متابعو، اي فنان تيغلط ولا شي حاجة عرف راه الجمهور ما تيتفاكش، الجماهير ما تتفاكش، لان الجمهور تتبع اي حاجة صارت بها. بغيتي ما ينتقدش الانسان وما يسعاش لك، ايام ترجع اذا ما بقاش فنان تبعد على الفن، لان الفنان خصو يعترف. دابا هي ما فيها والو، الانسان الجمهور حنا تنسامحوا اي والو، لا اعتذرات الجماهير الا انها فنانة تعتذر ودي غلطات وهذا، حنا تنتمناو لهم ما يرجعوش الشمال ديالهم، حنا داكشي تيبقى الخصوصيات ديالهم ما تندخلوش فيها، الخصوصيات ديالهم الحياة الزوجية هما اللي دوزوا الحياة الزوجية، هما اللي دوزوا داكشي، يعني حنا تنتاخذوا غير كيفاش وقعت الحادثة، كيفاش شفنا الفيديو واش وقع، لان ملي وقع الفيلم كيفاش حتى باش جا الدار ديالها وداكشي. المهم حنا الفيلم داكشي ما بغيناش نجبدوه، ملي كان كلشي باين الناس راه فهموا فيلم، mais بعد الحمد لله وصلت هذه الرسالة بحال هكا. منين كان ما تقولوا كنت تقول دابا الشيكات لا خاص كيزور تقول الشيكات والغرق وهذه وهذه، يعني راه هو راجلها، يعني شوفوا شنو كان المشاعر اللي كان باغي يدير وشنو كان، يعني ملي كان كل شحال داك المشاريع اللي باغي يديرهم الله اعلم، حنا مادام تيقولوا الشيكات غرق شيكات الا كان باغي يدير شي حاجة. اذا راجل هذاك يعني راه علاش نبقى نقولوا حنا شاد عليه ما شاد عليه، راه عايش معاها ما يمكنش نبقى نقولوا حنا شاد عليه. mais دابا فهمات هي بان راه هي déjà كانت في المهرجان الموازين بداو مع الاستجواب ديك نسول الصحابي قالت له انت ماشي سوقك، يعني حنا حياتنا الزوجية وهذيك هذا طلقوا ولا ما طلقوش انت ماشي شغلك، المهم هضر معايا على الفن هضر معايا. اذا كلامها معقول. ولكن mais موراها يعني ها هي وقع مشكل، جابته للدار كما قال هو مسكين وتيتصرح وداك الشيء، وحنا معاه الله يجيب الشفاء. وبغينا الحمد لله ملي شفناه بصحته وملي شفنا بخير وهذا وتكلمنا الشيء، اللهم لك الحمد، جزاك الله خير. حنا مسامحين اي حاجه، حنا هذا وصلوا الرساله. ملي تنهضروا على شي حاجة توقع تنهضروا عليها باش نوصلوا الرسالة لبزاف ديال الناس يوقعوا نفس المشكل، هذا الشيء الهدف ديالنا. mais schizophréne هذا هو الغلط، تعتذر. ضروري واحد الانسان تيغلط، ما يمكنش ديما انت راك تبقى تقول ديما حوايج راه مزيانين معقولين، تنحترموك وعندك الجمهور ديالك والناس نقدروك وهادي وهادي، ولكن دابا غلطتي في هذه القضية ديال سعيد الشرف، خرجتي قلت هضرتي في هذا الموضوع ما كنتيش تهضر فيه، mais هضر فيه ولكن ما هضرتيش فيه ديك ما عطيتيش حقه، يعني هضرتي من جانب واحد الطرف وبديتي تقول طب داك الشيء الناس ديال ال commentaire. يعني الناس راه ماشي ملي تيشوفوا شي حاجة une fois تيشوفوا شي حاجة خايبة راه هما تيجي commenter يعلقوا لك بان شنو كاين غلط. ملي تقول شي حاجة كلشي تيقول لك كاين وهادي ومع حنا معاك وطن برافو عليك وتبارك الله عليك وطن، هذه حاجة باينة. الانسان تيغلط، راه ما يمكنش ديما تقول ديما تدير حوايج زوينين. يعني هذا ما بغيتكش تقول الناس راه انتقدوني ودابا ما بغيتش نرد عليهم، ما تبقاش ترد علينا، ماشي زعما عرفتي علاش؟ حيت الكلام اللي قلنا معقول وصح، عرفتي علاش ما قدرتش ما تردش علينا؟ يعني الكلام اللي تنقولو حنا ماشي كذوب ولا فعل، يعني كلامنا حنا صح، ماشي صح لان تهضروا في الواقع. حنا ما لا من طرف لهذا من طرف لهذا. une fois غدا حنا سعيد الشرف الفن ديالنا بالراس، حنا شغلات ماشي حنا معاك في اي حاجة، ولكن ملي تشوفوا شي حاجة ما تعجبناش تنخرجوا نهضروا داكشي اللي علمنا الله واللي بالواقع ديالنا، وهادشي اللي بغا الرسالة بغينا نوصلو اللي نوضحو. يعني هنا schizophréne غلطتي خونا وحبيبنا وصاحبنا وبلادنا، وما حنا ما معاك ما ضدك، ما ديما حنا راه معاك متشبعينك، درتي شي حاجة زوينة نمشيو معاك وتنفرحوا، ولكن ملي درتي غلطتي في هاد القضية تاع درنا خاطرنا. علاش درنا خاطرنا؟ لانك درتي شي حاجة غلط، لان دافعتي على واحد الحاجة اللي ما خصكش تدافع عليها بديك الطريقة. شوف انت الا عاودتي الفيديو مع راسك غادي تعرف راسك بانك غلطتي. وتنتمنى ال message ديالي يوصل. وحنا راه خوت، كلنا راه خوت، ما عندناش العداوة مع اي واحد، تنتاقدوا ماشي تنتاقدوا ننتقد البناء، يعني حاجة اللي مهمة. وشكرا وعواشركم مبروكه.